طلع خلي خلي ما من الولع المولع فلت. يلا ايهم يلا ايهم يلا هوشو ايهم يلا ايوه هي خوفه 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 ابراهيم هلا يلا خليه يعضك في البلطه دير بالك ابعد فليفل بسرعه يا زلمه الله سطرك كان عضك يلا ايهم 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 يلا امسكه امسكه خليه عضك ايوه يلا ايهم يلا ابعد خلي ايهم ابعد دور ايهم يلا قرب عليه قرب عليه قرب تخافش اخبط ايوه ايوه تخافش يلا يلا اخبط بج قرب عليه تخافش قرب يلا يلا ايهم ايوه تخافش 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 يلا امسك يلا كمان مرة يلا يلا اخبط ايوه تخافش ايوه ايوه يلا يا يلا يلا عتشر خلي ايهام ابعد يلا ايهام يلا ايهام اخبط اخبط خافش يلا اخبط